السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد الصلاة والسلام على نبينا محمد. اليوم أخياتي كامل المتابعين تاوعي الكرام، أني جبت لكم هنيتكم يعني من التخمام في العشاء. على بالكم باللي جاز رمضان ولينا دوكا نخمو فطور، واش نديرو فطور واش نديرو عشاء. نهنيكم التخمام واش ديروا فطور واش ديروا عشاء، ونشارك معاكم وصفة التشكتشوكة، يعني وصفتين في وصفة. عندي أنا في الدار واحد يحب تشكتشوكة تاع الثوم، واحد يحب لي تشكتشوكة تاع البصل، فهمتوني؟ voilà، على هذاك انا قلت نشارك معكم الوصفات في زوج، وانتي واش تحبي ديري ديري، جربي، تحبي تجربيهم في زوج، يعني ما يخالف كيما يقولوا الخليجيين، يعني مش ما تقدري تجربيهم في زوج وتشوفي. شوفوا بديت معاكم من البداية، ملي بديت نشوي في الفلفل والطوماطيش وكل شيء حتى كملت كامل، باش حتى حاجة ما تروح لكم. واني عارفه باللي كامل ديروا التشكتشوكه وكامل تعرفوا ديروها. انا شاركتها مع الناس اللي ما ديرهاش ولا ما تعرفلاش، ولا كش بنوته حبت تتعلم، حبيت نوري لها الطريقة كيفاش نديرها وديرها لدارهم وتشوف واش يقولوا لها عليها. voilà، شتوني انني شويت كلش. انا نحب في التشكتشوكه نشوي كلش، نشوي الفلفل، نشوي طوماطيش، نشوي الثوم، كيما تعلمت في دارنا. لخاطش بزاف بزاف تجي بنينه تشكتشوكه كي تشوي لها الثوم وتشوي لها طوماطيش، تجي فيها ريحه الشوا هذاك، ريحه الحريق هذاك، يجي يبدل لها البنه تاعها، تجي بزاف بنينه. كالعادة راكم عارفين نشوي الفلفل هذاك ونديرو فيه sachet يعرق، ومن بعد نقيوه كيما راكم تشوفوني نقي فيه، نقيتو حتى هو معاكم، نقيوه. نقيو ثاني هذيك الطوماطيش، تولي ساهله كي نشويوها، تولي يعني نقيها غير بيدك، تنقيها بلا موس، تنقيها ساهله، تقشر لها هذيك القشرة البرانيه. الثوم كيف كيف تعبزيه برك يتنحى من القشرة تاعو، لاخاطش déjà راهو نص طياب. voilà، نقيو كلش ونبداو نحضرو في التشكتشوكه تاعنا، وتجي بزاف بنينه خياتي، ان شاء الله تجربوها وتردوا لي بالخبر. voilà، نقيو كلش الخضرة تاعنا. شوفوا على بالي باللي الجزائر يعني بلد كبير وبحجم قارة، وعندنا شتو في كل منطقة والتقاليد تاعهم، تنوع ثقافي عندنا، تنوع في الاطباق، تنوع في الحلويات، تنوع في كلش. على ذاك قادر انا المنطقة اللي نسكن فيها في الوسط نديرو ذي التشكتشوكه، بالك منطقة اخرى راهي ما ديرهاش. على ذاك حبيت نحطها معاكم ويجربوها خياتي اللي معانا ولا اللي حتى من الخارج، يعني ولي ما لا مصريين توانسة، يعني جربوا معنا طريقتنا في التشكتشوكه، ولا المغاربة خاوتنا ولا، وقولوا لي واش رايكم. voilà، نقينا كلش، نقينا طوماطيش، نقينا الفلفل، ونقيو دوكا الثوم. شوفوا الثوم كي تشويوه، انا نقي قدامكم باش تشوفوا كيفاش يجي ساهل، نحيلو غير الراس هذاك الفوقاني، تعبزيه يطير من القشرة تاعو. شوفي تعبزيه برك يخرج من القشرة ساهل. voilà، شوفوا كيفاش ساهل وطري وتصيبوه شغل طايب. الفلفل ثاني بعد اللي نقيته، شوفوا نقيت له كامل الزريعه هذيك، attention تشلوها، تنحولو كامل ال goût تاعو وتصمطوه غير بيدك، مسحيه بيدك وشلي يدك في الماء، يدك اللي تشليها في الماء ماشي الفلفل، ونحيلو ديك الزريعه ثاني بيدك وما تشليش تغطيش في الماء، يتنحالو كامل ال goût تاعو ويجي صامط. ونبداو شوفوا نشلحوه هكا هكا ونبدا نقطع فيه. voilà، انا درت ريسان حلوين وريسان حارين، واللي ما يحبش الحار ما يديرش الحار. انا نحب التشكتشوكه تجي حارة، même ولادي يحبوها حارة، نحبوها تجي بزاف بنينه حارة. انا في رمضان ودرت تشكتشوكه نحبها وتجي بزاف بنينه. هذه تاع الثومه، انا نحب تاع الثوم، تاع البصل ما عندي حاجة فيها. voilà، نقطعوها الفلفل تاعنا، نقطعوه ماشي صغير، ماشي نقطعوه صغير بزاف وماشي كبير بزاف، راكم عارفين moyen. نقطعوه كامل هذاك الفلفل. voilà، ايوا، ومن بعد نروحو نجيبو المقله. انا ندير في المقله، ندير تشكتشوكه تاع بصل في الطنجره وندير تاع الثوم في المقله، ونحبها في المقله باش تجي مشروحه. كي ندير لها البيض، البيض يتوشيها كامل. هذاك الثوم شتو اللي نقشرتو نقطعو بالموس برك، ما نسكرفجوش، نخليه petits carrés، يجي بزاف بنين ويطيب normal ويجي هايل. نديرو مغرفه تاع عكري. ونجيب الحار، انا نحب الحار، درت الريسان حار وندير فلفل حار، بصح جات بزاف حارة وبنينة، وياكلوها même ولادي صغار ياكلوها ويحبو الحارة. وليدي صغير يقول لي ماما عطيني من الحارة، ماشي هذيك اللي درتيها مش حارة بزاف. voilà عكري وحار وملح، هذا واش كاين توابل، ما نزيدو حتى حاجة. يعني الفلفل الكحل ما يجيش فيها، الفلفل الكحل كثرتها يمشي مع الدجاج واللحم، ما يجيش فيها الفلفل الكحل. voilà نخلي الثوم هذاك يتقلى شوية برك، يتقلى تدخلوا البنه تاع التقليه. نجيب هذيك الطوماطيش اللي قشرتها نقطعها. voilà هذيك الطوماطيش شوفي نقطعوها كاريات صغار، ماشي صغار بزاف، ماشي تدقدقوها ترجعوها مطحونه، تخلوها تبان شوية في التكتوكه. voilà شوفوا كيف راهو يتكتك لي الثوم، انا بالعاني خليته نقصت له النار، خليته يتكتك شوية قبل ما ندير له الخضرة الاخرى. voilà نقطعوا هذيك الطوماطيش، ركزوا معايا مليح، تجي بزاف بنينه هذه التكتوكه، شهيتكم في الجنة ان شاء الله بربي تعجبكم وتجربوها وترجعوا لي الخبر. وشنو يديروا نفس واش درت، يعني ما تزيدوا ما تنقصوا لا في التوابل ولا في حتى حاجة. شوف كي تكتك لي داك الثوم، راني درت له الفلفل اللي قطعته هو الاول، نخلطو غير شوية. voilà هاي دنيت لكم الكاميرا باش تشوفوا. خليو الفلفل هذاك نديرو مليح في الحريجي يعني هذاك وكل شيء. ومن بعد نروحو نديرو له طوماطيش. ها هي طوماطيش ثاني، نديرو طوماطيش هذيك اللي قطعناها نزربعها مليح على الوجه. voilà نقص زدت للنار ماشي نقصت. دوكا نجيب الماء نمرق لها بشوية ماء. شوفوا ندير شوية ماء وشوية تاع الماء الاخر راني نحرحر فيها طوماطيش تاع الباطا، ندير لها مغرفه تاع طوماطيش ماهيش معمره بزاف، شوية ça va. راكش شوفوا طوماطيش تاع الباطا مليحة، تعقد لك الماكلة تاعك، ما تبقاش شورورو، تجيك عاقده وبنينه. voilà حرحروها مليح، راكم عارفين بلي يعني في التكتوكه ما عندها ما راح تتحرحر، تبقى لكم كور. حرحروها مليح في الماء ومرقوا بها. voilà نمرقوا بها هكذا. voilà شوفوا كاينه حاجة بالكم تحركوا التكتوكه. voilà راني نفهم فيكم، ما تحركوهاش، ما كان لا غير درستوها وعجنتوها، خلوها كيما راني ستفتها. شوفوا موسيتها غير شوية بالمغرفه هكا وخليتها طيب. راني حطيتها بجهة، شوفوا راني حطيتها في الكانون هذاك مليح وما درتليش زايد الكانون، درته متوسط وخليتها طيب في غرضها. voilà دوك نروحو للتكتوكه الزوجة تاع البصل اللي يحبها راجلي وليدي. تاع البصل واش درت؟ هذيك الطنيجره درت فيها شوية زيت، حطيتها نقطع لها البصل. جبت 3 حبات بصل، plutôt 2 حبات بصل كبار، ولا كانوا صغار ديري 3، عشان عارفين البصل اللي يذوب ومن بعد يتذبل. هذاك البصلات هذوك قطعتهم petites tranches ونحطهم في ديك الزيت. شوفوني مليحة، نخلطها مليح ونغطيها ونقص لها للنار ونخليها تتذبل. voilà نقص ونخليها في غرضها حتى تتذبل، حتى يولي البصل. شوفوا كيفاه بطا، شفتوا شحال كانت معمره الطنجره وشحال ولات تذبل، طلق الماء تاعو ولا لي طري. لاخاطش ما تذبلش يقعد لك عاصي، même تمرقيلو كلش تخليه يطيب ما يجيكش شباب. كي تذبل درت له مغرفه تاع عكري كيف كيف، يعني les épices كيما الاخرى، مغرفه تاع عكري. جبت شوية حار، voilà ما كثرتش هنا الحار بزاف، خفت يبقاو يقولوا لي حارة حارة. كاين فريق يحب الحار وفريق ما يحبش. جبت الملح، مغرفه تاع ملح، voilà ونخلطهم. خلط هذيك les épices مع البصل اللي تذبل لي. شوفوا تذبل لي ولا لي هايل. لازم تذبلوا البصل في اي ماكله، تذبلي البصل. attention ديريه يعني هكاك بارد فيه بارد، تخليه عاصي هكاك. جبت طوماطيش، هنا درت حبه طوماطيش كبيرة برك، هذيك الكبيرة اللي شويتها خليتها à côté، درتها مع داك البصل، قطعتها tranches هكا، قسمتها على زوج وقطعتها. ما نحبش انا نخليها فتات فتات ما تبانش كامل. حرحرت شوية طوماطيش تاع الباطا في الماء ومرقت بها ثاني كيف كيف، ودرت لها ثاني شوية، عندي راس نص راس صغير تاع حار قطعته petits carrés هكا صغار ورميته لداخل معاها. خلاص ما نحركهاش ثاني، ما تحركوهاش، هادو الصوالح ما يتحركوش يا خياتي. خليتها بجهة طابت، ومن بعد راني جبت لها البيض، هذيك تشكتشوكتي تاع الثومه طابت لي، جبتها درت لها البيض، هاي واجدة. درت لها هنا 4 حبات بيض. شوفوا ما نخلطوش، شوفوا واش راني ندير، ندخل غير في البيض فيها هكا غير بالعقل، ما تحرحروهاش باش يجي طياب الشباب كيما تاع زمان تاع جداتنا وتاع يماتنا. الله الله، ماشي هذاك تخلط هذاك اللي راهو دوكا. voilà خليتها غير شوية تكتك، غير شوية يطيب هذاك البيض. انا ما نحبوش طايب بزاف، ماشي غير ولا ناشف، غير شوية. شوف يودي بنينه بنينه بزاف التشكتشوكه، يعني ما نكذبش عليك ناكلها هي وما ناكلش غمسه تاع دجاج ولا، والله العظيم تجي بزاف بنينه. اني نسقي فيها، شوفوا نسقيها باش تشوفوها يعني عن قرب في الطبسي. شوفوا شحال جات شابه وبنينه ومعسله، الله الله. شهيتكم في الجنة خياتي، ان شاء الله تذوقوها وتسيوها وتذوقوها وتعجبكم، وان شاء الله تفرحوني بتعليقاتكم يا ربي. voilà هذه هي كانت وصفتنا لنهار اليوم، تشكتشوكه، يعني حاجة اقتصادية، واي حاجة انا قلت لكم اقتصادية ولا واش تكون نشارككم معايا الوصفة. voilà تشكتشوكه الزوجة تاعنا تاع البصلايه طابت، كي طابت شفت الطوماطيش طايبه كلش طايب، ثاني جبت لها 3 حبات بيض درتهم لها من الفوق. voilà ثاني ما نحرحروهاش، درتها لها juste ندخل لها غير شوية شوية هكا البيض، نخلطها بالمغرفه غير هكا، ما تحرحروهاش حتى تولي معجنه. voilà ونخلوها غير شوية تكتك، يطيب شوية ديك البيض ونطفيو لها ونسقيوها، وشهيه طيبة. واش نقول لكم خياتي، ان شاء الله يكون المحتوى تاعي راه يعجبكم، وان شاء الله ديروا لي اللي ما دارتليش abonné دير لي abonné، باطل يا خياتي abonné ماشي بالدراهم. voilà شو جات ثاني معسله وجات ثاني بنينه وكلش طايب، الله الله. نخش نقص لها النار ونخليها طيب بالعقل، طيب بزاف شابه. voilà هاي تشكتشوكة البصل وطوماطيش ثاني عندك ما تاكلي فيها. ان شاء الله تعجبكم خياتي وبصحتكم، والى اللقاء الى وصفه قادمة باذن الله. مع السلامة.